الدراري، box ديال الدراري شنو الداخل اخر. الدراري، كما كتشوفوا اللبسه ديالنا الدراري، vlog mini vlog الدراري جديد. غادي نمشيو نديرو رياضة الغطس الدراري. كما كتشوفوا الدراري، دخلنا ال club ديالنا اللي هو club كيمادو، اللي غني عن التعريف بمدينة الحسيمه. الدراري، club اللي واعر بزاف وفيه شي حاجة اللي ما يمكنش، والناس عندهم تعامل زوين تبارك الله، و des moniteurs في المستوى الدراري، و matériel يا سلام، داكشي ديال من la France جاي، شي حاجة الهربه الدراري ما يمكنش. هو ال club ديالنا الدراري، السمية ديالو، اللي بغى يجي يدير احسن expérience يجي هنايا. تشوفوا الدراري، رافقنا الدراري ال moniteur اللي غيمشي معانا، هو اللي ورانا كلشي ودار لنا كلشي. الدراري، حنا ما كنا عارفين والو، تصوروا معايا ورونا كلشي. داروا هاد l'expérience هادي ديال الغطس، راه من مدن بعيده. من جيتي تاشيري؟ من فلا. وانت؟ جيت من وجده، كنقرا في فرنسا، تلاقينا السي امين هو اللي عرض علينا. احسن. المهم الدراري، مشينا هزينا ال matériel ديالنا. الدراري، راه شي حاجة اللي ناضيه الدراري، شوف راه 11 اخر ما كاين في ال GoPro. اخر ما كاين اخويا. داكشي السم، احسن واحد في مشات هادي الغطس هو تجي امين والله. خرجت 12 تجي 12. ديما الجديد. دابا دابا الدراري ندخلوا نديروا الغطس. حنا دابا الدراري تحت الماء، تحت اعماق البحار، كنعوموا مع الحوت. واحد l'expérience اللي ما يمكنش، تجربه اللي فريدة من نوعها. الدراري، كما كتشوفوا فرحانين بزاف. تصور انت كتعوم الحوت حداك كيعوم، كتشوف واحد الاجواء تحت البحار، في الاعماق ديال البحار، كتشوف شنو كاين لتحت. التجربة اللي كنتي عمرك كنتي غتعيشها حتى وليتي كتعيشها دابا في هذا الوقت. راه شي حاجة اللي بزاف. تخيل حداك الحوت كيعوم وكتشوف شي حوايج يا سلام، وكتشدو بايدك كتلعب معاه، كتعيش مع اجواء زوينة اللي بزاف. كتشوف شنو اللي كاين تحت البحر. شوفوا الدراري شنو كاين تحت البحر، شوف سبحان الله، هاد العظمة ديال الخالق، راه شي حاجة ما يمكنش. الدراري، سالات l'expérience ديالنا الدراري. واه كنا عايشين واحد الحياة تحت الماء مع الحوت صاحبي. كي جاتكم l'expérience الدراري؟ ها لا ديال والله الدراري، والله تحت l'expérience اش كنشوفوا تحت الماء. الهامور كتشوف سبونج بوب. اشنو رجال البحر. ال vlog ديالنا سهلة ديال الغطس اليوم. تشوفوا في ال vlog جديد عاوتاني الدراري. تحياتي.